جدول اليوم أيها الأصدقاء إنه عملية بحث عن 3 خانات. عندما تتوافق هذه ال3 خانات نحصل على جدول متوافق لهذه البيانات. لنفترض أنه لدينا هنا هذا الجدول يحتوي على أسماء، تواريخ والمبيعات. نحن سوف نتحكم بإدخال اسم من هذه الأسماء. لاحظ أن جورج له 3 أسطر. وعندما نحدد أننا مثلا جابي نريد أن يبحث من بداية التاريخ إلى نهاية التاريخ، لا يوجد بحث عن المبيعات. أما الناتج نريد أن ندرج السطر الكامل للبحث الأول، السطر الكامل للبحث الثاني. نلاحظ أن جابي له سطران، السطر الأول تم استدراجه والسطر الثاني تم استدراجه. هذه المهمة موجودة في هذا السطر البرمجي. لنلاحظ كيف يتم ذلك مع بعض خطوة بخطوة. هذه الخطوة التي سوف تساعدنا في فهم البرمجيات وصناعة ما هو أسهل. أول سطر موجود هو عبارة عن دمج أو ربط المتغيرات بما تم إدخاله في الخانات ال3 الأولى. فإذا نلاحظ أنه في E3 تأخذ المتغير RNG، أما RNG1 يأخذ ما هو موجود بالE6 وثم بالE9. فإذا هذا هو اسم الزبون، وهذا هو المتغير الذي يأخذ تاريخ البدء، وهذا هو المتغير الذي يأخذ تاريخ الانتهاء. أما الكي تأخذ سطر 2 لأننا نبدأ بالسطر الثاني كعملية بحث. ويوجد المتغير IR الذي يحدد لنا كم سطر تحتوي هذا الجدول. هذا الجدول يحتوي على 11 سطر. فإذا تبدأ الحلقة تقول إنني سوف أبحث من I2 إلى 11 سطر، ويقول إذا الخلية A1 أو A2 تساوي A2 هذه تساوي بياناتها تساوي الذي سجل في RNG الذي هو اسم جابي، طبعا سوف لا يتوافق. and فإذا يوجد في if and والبي 2 أيضا. فإذا العمود الثاني من نفس السطر هل هو أكبر أو يساوي RNG1؟ RNG1 أي إنه تاريخ البدء. and فإذا يوجد and، نلاحظ أنه هنا يوجد خط صفري، فإذا السطر البرمجي يكمل. البي 2 أيضا، البي 2 نفس العمود، لا نتطرق إلى المبيعات. البي 2 هل يساوي أصغر أو يساوي التاريخ المحدد؟ إذا تحقق الشرط نلاحظ أننا سوف نذهب إلى حلقة تقول أن G، إذا تم تحقق هذا الشرط نقول أن G تساوي 1 إلى 3. إذا لنفترض وصلنا إلى السطر الثالث وتحقق الشرط لأننا نريده من 3 إلى 11، ماذا سوف يفعل؟ سوف يعطي للمتغير G رقم 1 ويقول إلى 3 مرات. فإذا الحلقة سوف تجول 3 مرات. المرة الأولى التي تأخذ الكي مثل ما رأينا سابقا، الكي هو السطر الثاني رقم 2، فإذا الكي هو السطر الثاني. أما هنا رقم العمود فإذا جي زائد 6، الجي هي 1 أما 6 هي عبارة عن 1 2 3 4 5 6 زائد 1. فإذا سوف يتم وضع البيانات الأولى التي تم الحصول عليها في هذا المكان. يساوي هذا المكان الذي نحن
حددناه يساوي ما قيمته الآي والجي. الآي والجي أي إنها هنا قيمة السطر الذي توافق. وتجول الحلقة إلى جي 2. إذا أصبحت جي 2 تبقى الكي نفسها، أما هنا العمود يزيد خطوة إلى الأمام فيأخذ العمود الثاني الذي هو التاريخ، ويأخذ ما هو موجود في العمود المجاور للعمود المتوافق. والخطوة الثالثة نأخذ الجي تساوي 3، فإذا في هذه الحالة الكي هي 2 جي 3 زائد 6، فإذا توصلنا إلى هنا هذه الخانة تساوي قيمتها قيمة الخلية الثالثة التي نحن نقف عليها. وتنتهي الحلقة ونعطي للكي رقم جديد رقم 1 ويصبح الكي رقمه 3، لأننا إذا وجدنا بيانات جديدة يجب أن يأخذ رقم 3، إنه في البداية كان يأخذ رقم 2. الآن سوف نجرب البرنامج ولنرى ما سوف يكتبه. لنأخذ نحن البحث جورج لنفترض، ونزيد البيانات إلى هذه التواريخ ونطلب التنفيذ. نلاحظ أولا الأفضل أن نحذف ما تم تسجيله. نلاحظ هنا أن يوجد توقيت تايمر، يوجد هنا توقيت في البداية قبل تعريف المتغير، ويوجد توقيت في النهاية يظهر لنا ما التوقيت الذي استغرق. تي تأخذ توقيت الآن وثم يؤخذ توقيت النهاية. فإذا نلاحظ أن السطر الأول يقول أن نلاحظ هذا السطر كله نفذ، أنه أخذ اسم الزبون والتاريخ الأكبر أو يساوي والتاريخ الأصغر أو يساوي، ثم الكي أخذت رقم 2 وثم تنتقل إلى هنا. الآن نحن هنا نحن عرفنا من أي نحن إيداع السطر والتوقيت الزمني هو هذا، وتبدأ الحلقة تقول إذا الذي أنا أقف عنده متساوي. نلاحظ أنه لم يكن متساوي. لماذا؟ لأنها تجاوزت هذه الأسطر. والآن سوف نكمل ونلاحظ أنه لماذا غير متساوي أول سطر مع أنه جورج؟ لأن التاريخ هو 2 ليس 3. فإذا سوف نتجول إلى أن نصل إلى التاريخ المناسب. هنا تم التحقق لأننا الآن توصلنا إلى الآي 6. الآي 6 اللي هو السطر الثالث تحقق، فيقول أن الجي يأخذ من 1 إلى 3. ونلاحظ هذا الجي ماذا سوف يحدث؟ سوف يذهب إلى هذه الخانة ويسجل جورج. سوف يسجل ما هو واقف عليه، إنه واقف على السطر 6 والعمود الأول. فإذا هنا ونلاحظ عند تكميل الحلقة مرة أخرى أنه يقف على السطر الثاني، لكن الناتج 2 زائد 6 هو التاريخ. سوف نلاحظ أنه سجل التاريخ هنا، تاريخ هذا. الآن سوف يسجل المبيعات. الآن سجل المبيعات. سوف يجود 1 2 3 4 على الرابع سوف يبحث. الآن 1 أي 2 أي 3. الرابع سوف تحقق. لماذا؟ لأننا الآن هنا على الآي 10 السطر 10 محلول، فإذا تحقق ويطلب منه أن يسجل. سجل جورج، والآن يسجل التاريخ الذي هو 10 وهلا 2010. فإذا سجل مبيعات 2010 وزادت الكي، يعود ويبحث إلى أن تنتهي العدادة، وفي النهاية يعرض رسالة الوقت المستغرق بين ما سجل وبين ما انتهى منه البرمجة. برمجة جميلة جدا.
تعطي نتائج مقبولة وأوتوماتيكية وسهلة الفهم. أرجو أن تكونوا قد درست الموضوع جيدا ولم يكن له أي آثار صعبة، فالفكرة سهلة، وهو أننا أعطينا المتغيرات وثم طلبنا سطر سطر، وأهم برمجة هي هنا عندما نضيف رقم 6 لكي يذهب إلى العمود الثاني. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة تفيد جميع الذين يعملون في VBA Application Excel.